وده طاجن الباميه زي ما وريتكم اهو بعد ما طلع من الفرن زي ما انتم شايفين. حاجه كده تحفه بصراحه. الاكل لما بيتعمل في طواجن او في فخار بيدي طعم تاني كمان اكتر من الحله، يعني يدي طعم كده سبحان الله، حاجه جميله جدا. زي ما انتم شايفين كده حاجه خرافه. جربوها ومش هتندموا ان شاء الله. هنغرف بقى. طبعا الباميه بيتعمل معاها رز بشعريه، بيتعمل معاها شوربه، بيتعمل معاها بتنجان مخلل او فلفل مقلي. فهغرف بقى معاكم الرز واوريكم في النهايه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. النهارده انا جايه لكم اعمل لكم طاجن الباميه. هو بصراحه مطلوب مني، فانا قلت اعمله لحبيبتي واختي اللي هي طالباه مني، مريم. انا بعتلك طاجن الباميه وهي مريم عشان بس ما تقوليش ان انا حرماكي من حاجه. ايه هي بقى المكونات؟ مكونات باميه احنا غسلينها. بعد ما بنغسلها الاول وبنسيبها تنشف، وبعد ما بتنشف بنروح احنا مقمعينها وفاتحين فيها فتحه كده عشان الصوص بتاعها يخش جوه. لو انت غسلتي الباميه، لو انت عملتي الباميه قمعتيها وبعد كده غسلتيها هتبقى مش لطيفه، يعني بينزل منها سائل المخاطي بتاعها ده بيبقى شكلها مش لطيف ومش لذيذ. فيستحسن ان انت تغسليها وتسيبيها تنشف، حطيها في مصفى او نشفيها باي طريقه يعني. بعد كده ابتدي قمعيها. معاها ايه؟ معاها طماطم مضروبه في الخلاط او ومتصفيه. معايا لحمه مستويه نص سوا عشان احنا هنكمل سواها مع الباميه ان شاء الله، لان طبعا الباميه من الخضار اللي ما بياخدش وقت كتير في السوا، بيستوي بسرعه. فانا حبيت اسوي اللحمه الاول نص سوا الاول في الشوربه، وبعد كده ايه نروح حاطينها في الباميه. معانا طبعا توم، الباميه بتحب التوم جدا، يعني راس توم معتبره كده تتحط مع الباميه. بصلايه، قرن فلفل، طبعا ملح وابيض وفلفل، كمون، بابريكا، شطه. وطبعا الباميه برضه بتحب الفلفل الاسمر، في ناس بتحب تحط فلفل اسمر اللي هو بحاله دوت، اللي هي مش بيكون مطحون، او يحط اللي هو المجروش، لان الباميه بتحب الفلفل الاسمر قوي. احنا كده خلاص قلنا لكم المكونات. هنضيف معاها بس واحنا بنسقيها هنضيف لها شوربه او شوربه اللحمه، هنبقى نضيف منها، مش هنضيف لحمه عشان تبقى ايه الطعم احلى واحلى. دلوقتي بقى ايه، يلا بينا نقول لكم نعمل ايه. ودلوقتي احنا حطينا معلقتين سمنه في الحله ولعنا عليهم. هننزل بيهم بقى بالبصله. نخرط البصله، نخرط مكعبات صغيره. بلاش تفرميها في الكبه، او لو تفرميها في الكبه افرميها فرم يكون مش ناعم قوي، يعني لان انا يعني المفروض تكون مكعباتها كده صغيره، مش زي اللحمه المفروم او الحاجات التانية دي، لا يعني تكون متخرطه مكعبات صغيره بتكون احسن. اهو زي ما انتم شايفين. يا دوب بس هنسيبها تدبل شويه، وهنروح نازلين عليها بالطماطم، ونروح نازلين عليها باللحمه تكمل سواها فيها، ونكمل بقى مع بعض اللي احنا بنعمله. يا رب كده، يا رب تدوسوا لايك كده وتتفرجوا على الحلقه. ما تنسونوش في الشير، اشتراك في القناه. يا ريت يا جماعه، عايزين تفاعل منكم كده شويه. ادي كده احنا خرطنا البصله اهي. هنسيبها بقى تدبل شويه، وبعد كده ايه هنقول لكم نعمل ايه تاني. زي ما انتم شفتوا البصله اهي اصفرت اهي. انزل عليها بقى بالطماطم، هنزل عليها باللحمه تكمل سواها معاها، وهحط لها بقى التوابل بتاعتها. بابريكا، في ناس بتحب تحط كزبره، مش مشكله حطي، بس انا بصراحه يعني ماليش تقول فيها قوي يعني على الكزبره. شطه، مكترش انا شطه عشان طبعا ما بتحبوش عند الاكل حامي. مش هنحط الملح دلوقتي، ماشي؟ خليكم مركزين معايا. يبقى احنا حمرنا دبلنا البصله، حطينا الطماطم، حطينا اللحمه، وحطينا التوابل بتاعتها. هنغطي عليها بقى ونسيبها لحد ما تتسبك، ونرجع نقول لكم نعمل ايه تاني بعد كده. ودلوقتي بقى تعالوا مع بعض نشوف الباميه. الصلصه اتسبكت اهي زي ما انتم شايفينها، اتسبكت. السمنه بتاعتها طلعت على الوش اهي يعني، وتقلت اهي. هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ هنجيب الشوربه. احنا قلنا اللي احنا هنزودها بالشوربه. هنحط الشوربه الاول، نحط الكميه اللي احنا محتاجينها، وهنزل عليها بالثوم. في ناس بتحب تحط الثوم نيه، وفي ناس بتحب تحط ثوم بتعمله طشه بعد ما بتخلص بتحطها عليه. وفي ناس بتحب تعمل ده وبتعمل ده، كل واحد بقى ليه حريه الاختيار يعمل اللي هو عايزه. طبعا احنا عارفين ان احنا لحد دلوقتي ما حطيناش الملح، هنجيب الملح نحطه كمان
طبعا لاحظوا ان الشوربه عليها ملح، فمش هنزود في الملح قوي عشان ما تبقاش ايه حادقه. بص غليت معانا على طول ازاي، مجرد ما تغلي طبعا هتشموا ريحه التومه طالعه حاجه تجوع بصراحه. هننزل بقى بالباميه اهي، تاخد بس غلوتين 3 وهنفضيها بقى في الطاجن ونحطها في الفرن مع بعض. ودلوقتي اهي غليت معانا اهي ودخلت في السوا هي واللحمه اهي، استوت اهي. هنبتدي بقى نفضيها في الطاجن ونحطها في الفرن. انا الطاجن سخنته في الفرن الاول علشان خاطر ايه، وهو فاضي كده علشان لما افضي فيه الباميه احطها في الفرن تغلي على طول، ما يكونش ده سخن وده بارد لسه ياخد وقته، لا يبقى على طول كده مع بعضه. بسم الله الرحمن الرحيم. ثواني بس عشان ما فيش حاجه تقع علينا، نحط بالراحه اهو زي ما انتم شايفين كده اهي. هنحط بقى قرن فلفل عليها، طبعا اللي بيحب الباميه حراقه يحط قرن فلفل حامي، لكن انا عشان ما عندي ما بحبش الحاجه حاميه فهحط بارد كده اهو. بصوا عماله تغلي من الجناب ازاي، علشان خاطر انا حطيتها في الفرن تسخن الاول. دلوقتي بقى هحطها في الفرن ولما تطلع هوريها لكم ان شاء الله. وده طاجن الباميه زي ما وريتكم اهو بعد ما طلع من الفرن زي ما انتم شايفين، حاجه كده تحفه بصراحه. الاكل لما بيتعمل في طواجن او في فخار بيدي طعم تاني كمان اكتر من الحله، يعني يدي طعم كده سبحان الله، حاجه جميله جدا. زي ما انتم شايفين كده حاجه خرافه. جربوها ومش هتندموا ان شاء الله. هنغرف بقى، طبعا الباميه بيتعمل معاها رز بشعريه، بيتعمل معاها شوربه، بيتعمل معاها بتنجان مخلل او فلفل مقلي. فهغرف بقى معاكم الرز واوريكم في النهايه. ويلا زي ما وريتكم اهوت الباميه، طبعا انا كنت عملت معاها حبه رز بشعريه، طبعا انتوا عارفينه بيتعمل ازاي، احنا عملناه مع بعض كده في القناه. شوربه اللحمه، بتنجان مخلل، وطبعا زي ما انتم شايفين حاجه وهم بصراحه، يعني حاجه مش قادره اقول لكم طعمتها، وكفايه شكلها لوحده يفتح النفس اصلا من غير اي حاجه. انا عملتها لك يا مريم اهي، تجربيها بكره ان شاء الله اشوف النتيجه. انا بعتلك الرساله ديت في القناه، بكره ان شاء الله اشوف النتيجه. يا رب تكون الحلقه عجبتكم. لو عجبتكم ما تنسوش تدوسوا لايك شير سبسكرايب، ما تنسوش تدعمونا باللايك بالتعليقات بالشير. انا طالبه من حضراتكم اللي انتوا تساعدوني عشان اقدر اكمل في اللي انا بعمله دوت. ومع الف سلامه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. قناه الف هنا.